لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. اللهم صل عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة عليه. اللهم صل. بسم الله. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه يا بنات، صلى الله عليه وسلم. حبيبات عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وحب وهنا ود وسعاده. جايه لكم بوصفه جامده جدا، بسم الله ما شاء الله، خطيره جدا جدا لابعد مدى. وصفه سهله قوي، حلوه قوي في نفس الوقت. كتير اتسالت عليها وقلت اما اعملها لكم عملي ونشوف هنعمل ايه. اولا لعلاج الامساك للطيور، حلوه جدا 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 لابعد مدى، حلوه بجد يعني، لانها بسم الله ما شاء الله بتعمل على امتصاص اكبر قدر من الاكل وهضمه. تاني حاجه لو علاج الدود اللي في المعده ليهم. تنظيف الامعاء، يعني بسم الله ما شاء الله مطهر معوي طبيعي جدا جدا لابعد مدى. فوائدها تحفه خطيره بجد بجد بجد، بتدخل اصلا في معظم الأدوية ومعظم حتى كمان المستحضرات التجميل بتتعمل منها عالمية، ألا وهي الوصفة الطبيعية، ألا وهي الحاجة الربانية مش الشيطانية، لأن ما ينفعش تقولك ده طالع شيطاني. لأ، ما فيش حاجة طالع شيطان. الشيطان ما بيطلعش إلا السوء، وربنا ما يطلعش إلا الخير، ودي خير ورزق جاي لنا، ألا وهي الخبيزة. الخبيزة ممتازة جدا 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 من هنا ل 600 سنة جاية. فوائدها عظيمه بجد يعني، بسم الله ما شاء الله، حلوه قوي. الخبيزه من الثمار الورقيه اللي هي بسم الله ما شاء الله يعني فعلا نافعه. حلوه جدا جدا لنزلات البرد والسعال عند الطيور وعند الانسان كبشري وكبيطري. حلوه جدا، غنيه جدا بالزيوت اللي بتحافظ على اللي هي بتعالج الحشرجه وبتحافظ على الجهاز التنفسي. بتعالج الجهاز التنفسي، طاردة للبلغم سواء عند الإنسان أو عند الطيور. حلوة جدا جدا جدا. لو فضلات الطيور الأبيض، لون أبيض لزج، دي بتقضي عليه تماما، لأن ده بيبقى بكتيريا وطفيلات في المعدة. فهي بسم الله ما شاء الله بتنظف المعدة تماما تماما تماما. وثقة، خدوا الكلام ثقة يا جماعة، أقسم بالله دراسة عملية وعلمية بحتة. ما شاء الله عليها، ثمرة جيدة لأبعد مدى، رخيصة جدا، زهيدة بالثمن. مش هتجيبي يوم ما تجيبي مش هتجيبي ب2 3 جنيه وتأكلي طيورك وتستفيدي استفادة كاملة. حلوة جدا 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 للجهاز التنفسي زي ما قلنا. حلوة قوي للبنكرياس، بتساعد البنكرياس، لأن أصلا حتى مرضى السكر سبحان الله يعني سبحان الله بتفرز اصلا، فبتعالج مرضى السكر. فما بال بقى الطيور حلوه وغنيه جدا بالزيوت. يفضل ان هي تتغلي وتتعمل شراب، بس انا الحقيقه بحب استفيد الاستفاده الكامله، لان مغلي الحاجه بيتطاير منها الزيوت، وانا حابه انتفع منها الانتفاع والاستفاده الكامله. فبقطعها كالاتي، ادي اهوت الخبيزه قدامكم اهو، بسم الله. وقطعتها كالاتي كده للطيور، ونشوف ياكلوها ازاي ونستنى عليهم لما ياكلوا. زي ما قلت يا بنات او يا جماعه، لان بسم الله ما شاء الله انا بيشوفني عدد كافي من الناس كلها. اللهم لك الحمد يا رب، دايما في زياده، وبشكركم جدا جدا لتفاعلكم الجيد والطيب. زي ما قلنا يحبذ او ان هي تتغلي وتتشرب كشراب، بس انا بحبها وجبه متكامله. الاستفاده الكامله زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله، حلوه جدا، غنيه جدا جدا جدا، مفيده قوي لنزلات البرد اللي احنا فيها دي. بتعمل على حاجه كمان هتستغربوا لها يعني، يا سبحان الله سبحان الله، فيها زيوت برضو بتعالج البشره والجلد، ومفيده قوي قوي قوي، بيستعملوها، بتدخل في مستحضرات التجميل بشكل فعال. فلو في الفراخ كشه عندك او الجلد بتاعهم تحس ان هو يعني زي من الجو الساقع ده، بتحسي ان هو خلاص يعني زي المكرمش كده او مقشف. لا، هي بسم الله ما شاء الله الاستفاده الكامله بقى في الاكل. عشان كده بقول لكم انا بحب اكلهم، مش هعملها بس في الميه، ماشي.
معلش في خناقه على الاكل بقى. عض قلبي ولا تعض ايه خبزتي. المهم، فالاستفادة الكاملة بتعمل كمان على نعومة الجلد والحفاظ سبحان الله بالزيوت اللي فيها، بتعمل كطبقة واقية كده او كعازل على الجلد، فبيشتد وبيقوى وبيتحمل بقى درجات البرد القاسية اللي احنا فيها دي. فسبحان الملك، سبحان الملك بجد. يعني الحاجات دي بجد بجد عن دراسة. كل سبحان الله، كل واحد ما يدرس كل ما يقول سبحان الله الخالق، مش ازيد ولا اقل من كده يا جماعه. يعني هو عظمه رب العباد بس اللي بتكمن في الحاجه دي. زي ما احنا قلنا كده، حاجه طبيعيه خالص طالعه لوحدها، سبحان الملك رباني، ما فيهاش اي مجهود ولا اي تكلفه ولا اي تدخل بشري. سبحان الملك يعني حلوه بجد وغنيه بكل حاجه. وبس كده، ده زي ما قلنا علاج التنفس، علاج الامساك، علاج الزلال الابيض في فضلات الطيور، كل ده هي بتعالجه. وزي ما انتم شايفين اهوت، سبحان الملك، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد الجميع وينعم علينا دايما بالعلم والمعرفه. ده مش اكتر من هو اللهم لك الحمد، يعني فضل ونعمه من الله عز وجل. ونرد بقى على الاسئله. حبيبتي اللي قالت لي ان البيض بتاعها، البيض بتاع الفراخ عندها ما فيهوش قشره، ده اسمه بيض برشت. ده بيبقى في بدايه الفراخ متبيض. يعني هو بصي هيكون طبقه عادي، سبحان الله، يعني هيتكون الطبقه القشره دي عاديه. هو ده لسه اخده البيض من تحت الفراخ وكده. فقلت اما اقول لك دي الطبقه دي او القشره دي بتتكون عادي، بس هو عشان لسه عشان كده سالتك في التعليقات اول بيض ليهم، فقلتي لي ايوه. فما تقلقيش خالص يعني. بس هو برده محتاجه تدعيم بالكالسيوم، بالصدف، بالعلف الزفر اللي احنا قلنا عليه، بكل حاجه. اتبع بس والله الحاجات، الفيديوهات، وتواصلي معايا باذن الله هتلاقي الاستفاده. وجزاكم الله كل خير على تعليقاتكم وكومنتاتكم الجميله وعلى كل كلامكم، وبشكركم جدا جدا. ولا ابتغي منكم الا حاجه، دعوه صادقه بس، هي حاجه واحده بس، ادعوا لي دعوه صادقه من القلب. بحبكم في الله، وان شاء الله نتواصل في فيديوهات جديده وجميله، وتربيه الطيور بدون ادويه، بدون نافق ان شاء الله، وعن تاكد وعن جداره. في امان الله، احلى بنات واحلى اخوات في الدنيا، والسلام عليكم.